ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله كاملا في ذاته مكملا في أوصافه ما خلق الله قبله ولا بعده مثله في الأنام أبيض اللون مشربا بالحمرة وجناته مروي أسود الشعر عظيم اللحية شديد الهيبة معتدلا عنق في صفاء الفضة النقية ووجهه كأنه البدر ليلة قمري الجبين قمري الجبين حواجبه هلالية كحيل الطرف أهدب العينين يجري الحسن في خديه كما تجري الشمس في مشارقها الفلكية كوكبي الأنف خاتم الفم سلسبيل الريق مفلج الأسنان وجميل
وإذا نامت عينا وإذا نامت عينا قلبها الشريف لا رسول الله كلما طلعت شمس أو غربت ما جاد ساحة الغمام.